السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتنا. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. نبدأ من القمة النارية التي ينتظرها عشاق كرة القدم، حيث يواجه المنتخب المغربي نظيره منتخب النيجر في الجولة السابعة من التصفيات الإفريقية المؤهلة لكأس العالم 2026. ومع أهمية هذه المواجهة تأتي التفاصيل الحاسمة. المباراة ستقام يوم الجمعة 5 سبتمبر على أرضية ملعب مجمع الأمير مولاي عبد الله بالرباط. ولكي لا يفوتكم الموعد، إليكم التوقيت بدقة: 8 مساء بتوقيت المغرب وتونس والجزائر، 10 ليلا بتوقيت مصر والسعودية وقطر. أما بخصوص النقل التلفزيوني، فالمواجهة ستكون منقولة عبر SSC2 HD السعودية بصوت المعلق عبد العزيز الزيد، إضافة إلى الرياضية المغربية HD3. وعلى مستوى الأرقام، يدخل المنتخب المغربي اللقاء متصدرا مجموعته برصيد 15 نقطة من 5 مباريات، بينما يعتل النيجر المركز الرابع ب6 نقاط فقط. وهنا تكمن الإثارة. فوز أسود الأطلس الليلة يعني التأهل الرسمي لمونديال 2026. لكن الإثارة لا تقف عند هذا الحد، إذ أن المواجهة تحمل بعداً خاصاً يجمع بين مدربي الفريقين وليد الركراكي وبادو الزاكي في صراع مثير بين الأصدقاء القدامى. إذن نحن على موعد مع سهرة كروية استثنائية. فمن برأيكم سيحسم اللقاء؟ شاركونا توقعاتكم في التعليقات.